والمقدر قضى وشاعت اخباره، رموه القوم من قصر وهاني انشتل بعده وبقداره. شقد احب عبد الزهرة الكعبي، شقد احب عبد الزهرة الكعبي. مضي المولى بعد واحد يصلها. عقب هذا طلعت مذحج من الدور، وحفرة ولعد هاني ومسلم قبور. يا يابا بس جثة حسين بيوم. ما نغرت علي عشيرة الحسين. يا يابا بس جثة حسين بيوم. آه عليك، آه عليك، آه عليك. أنا ذولا خدام الحسين اللي يمثلون الأصالة مالتنا وايد احبهم، سيد جاسم الطويرجاوي، الله، شيخ هادي الكربلائي، شيخ عبد الزهراء الكعبي، اسماء وشعراء ورواديد وخطباء كلهم، ما استثني واحد، هسه ما تحضرني كل الاسماء. هنا هاي الحسين ماكو عشيره نغرت عليه وشالتها الغيرة على الحسين واسفه. اكو قصيدة يقراها حمزة الزغير هالشكل، يقول دمه ما له عشيرة تطلب بدم. عيدوها وياي. دمه ما له عشيرة تطلب بدم، وتنشد على شتال للداسيت الخيال. أمسى راسي.